ولا دور ولا شرفات، عبادك يطلبون رضاك وقد وقفوا على عرفات. هنا لبوك يا الله، هم الضعفاء وأنت الله، لك الحمد الذي ترضى وعفوك غاية الدعوات. صعيد واحد وسماء يهزون الوجود دعاء، وما في همهم دنيا كفى بالمغفرات أتوك بكل تائبهم ومن شتى مشاربهم، تباهي يا كريم بهم وتسديهم مدى الرحمات. فلا ترجع لهم سؤلا ولا حاجا هنا إلا نقي الروح والصفحات.